ما له هذاك بيطلع، ما بعرف. لا شوف كيف بتطلع، شكله بدور على مشاكل. تعال نروح له. شو بالك حبيبي؟ لا شك تطلع. مين انتوا؟ شو بدكم؟ انت شو بدك؟ لا شك تطلع، لا يكون مش عاجبك. شو مش عاجبني؟ شو بتحكي انت؟ اسمع ولا شايف هدول؟ لا مش شايف، هلا بخليك تشوفهم. شو مالك؟ شو قلت لك؟ انا بدور على امي. بتدور على امك؟ نظرة ضعيفة مش شايف شو بدور عليها. طيب احنا اسفين ما كنا بنعرف. بعد شو؟ بعد ما ضربتني؟ طيب يلا ضربني من حقك. انا هيني وصلت على المكان. مين ضربني؟